مرحبا أصدقائنا، أهلا وسهلا فيكم في قناتنا مطبخ ميس. يا رب تكونوا بخير. مين ما بحب الشاورما؟ أكيد كلكم بتحبوها، وخاصة إذا كانت نظيفة ومعمولة بالبيت وبأقل كمية من الزيوت. يلا نحضر سوا. طلعت 4 صدور دجاج من الفريزر، حطيتهم بمصفاية، ولما فك التلج عنهم شوي بلشت أقطعهم. طبعا بحب أنبهكم لا تحطوهم بمي ولا تخلوهم يذوبوا على الآخر عشان يصير تقطيعهم سهل. بنصحكم تلبسوا كفوف قطن وفوقهم كفوف طبية عشان إيديكم ما تثلج. قطعتهم أصابع رفيعة، وبتقدروا كمان ترفعوهم أكتر من هيك إذا بتحبوا. حطيتهم بمي باردة مع غطايتين خل أبيض وتركتهم 5 دقايق، وبعد هيك صفيتهم. هلأ رح أعمل التتبيلة. ملعقتين كبار خل أبيض، 2 ملعقة صغيرة ثوم بودرة، ملعقة صغيرة بصل بودرة، ملعقة صغيرة زنجبيل مطحون، ملعقتين صغيرة كاري، ملعقتين صغار من البابريكا، ملعقة كبيرة ملح، فلفل أسود حسب الرغبة. وحركوا الخلطة كويس واتركوها ساعتين بالتلاجة. في هاي الأثناء رح أحضر المتومة. في مقلاة على النار رح أحط 100 غرام من الماء بحرارة الغرفة مع ملعقتين كبيرة نشا الذرة، وراح أضل أحركهم بسباتيولا لما يصير قوامهم أثقل من الفازلين. هون راح أطفي النار وراح أستناها لحد ما تبرد. عندي هون 3 ملاعق كبيرة لبن زبادي كامل أو قليل أو خالي الدسم، 3 ملاعق كبيرة من الليمون، سن ثوم كبير، 7 ملاعق كبيرة حليب سائل، 1.5 ملعقة كبيرة خل أبيض، رشة ملح، ملعقة صغيرة زيت زيتون. رح أحط كل المكونات في الخلاط أو رح أحركهم في محضرة الطعام ما عدا الزيت. استمريت 3 دقائق بالخلط، وآخر شي رح أضيف الزيت زي هيك. قوامه ما رح يكون سائل ولا جامد، ممكن يطلع معكم سائل وهذا بيرجع لنوعية النشا. عادي جدا بترجعوا تضيفوا نشا مع شوية مي بالمقلاة على النار، وبتضيفوها وبتخلطوها كمان مرة في محضرة الطعام، وحطوها بالتلاجة رح تزبط معكم. هلأ رح نعمل بطاطس بطريقة صحية وزاكية. قطعتهم أصابع متوسطة وحطيتهم بمي باردة جدا عشان كل النشا تطلع منهم لمدة 5 دقايق. بعدين تبلتهم بملح وفلفل أسود وثوم بودرة وبابريكا حلوة وزيت زيتون، وحطيتهم بالمقلاة الهوائية، وإذا ما عندكم اشووها بالفرن. بعد مرور ساعتين رح أعمل الدجاج. في طنجرة واسعة حطيت ملعقة كبيرة زيت زيتون وشوحت نص كمية الدجاج. لما تحمروا رفعتهم وأضفت كمان مرة ملعقة كبيرة من زيت الزيتون وشوحت باقي كمية الدجاج. لما تحمروا غطيت الطنجرة وخففت النار على الآخر لحد ما استوى الدجاج. آخر شي أضفت ملعقتين كبار من دبس الرمان لحد ما تنشف المي معي، وهاي الخطوة أعطت الدجاج طعم كتير زاكي. استخدمت خبز التورتية، وبإمكانكم تستخدموا خبز شراك أو خبز عادي. هيك لازم يكون قوام المتومة. رح أدهن الخبزة كاملة بملعقة كبيرة. قسمت الدجاج بالنظر على عدد الخبز اللي عندي. أضفت البطاطا وشرايح المخلل. لفيت الشاورما زي هيك لفة عادية.
طبعًا هي من الجوانب لازم تكون مسكّرة عشان الحشوة ما توقع من الأطراف. آخر مرحلة هي مرحلة التحميص، بتحمصوها إما بالشواية أو باستخدام صاج، وطبعًا مع مسحة زيت قليل. الشاورما خيار رائع جدًا وخاصةً بهاي الطريقة الصحية، لأنه فيها كمية قليلة من الزيت، والسندويشة الوحدة فيها كمية ممتازة من البروتين والكربوهيدرات، وتقريبًا الحبة بيطلع فيها 400 سعرة حرارية. شكرًا للمتابعة، يعطيكم ألف عافية، وخليكم معانا دايمًا عشان تتابعوا أذكى الوصفات.